Coucou les filles، مرحبا بكم عندي في ma chaîne. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، تكونوا كاع غايه. اليوم جبت لكم une nouvelle vidéo اللي هي كيما شفتوا في le titre et كيما كتشوفوا، c'est mes courses عند المنزه. Quoi de neuf تاني dans mes courses عند المنزه؟ Parce que انايا chaque mois نشري les courses تاعي تاع le mois من عند المنزه. Et cette vidéo فيها deux parties. La première partie غادي نوريكم داخل منزه les produits، c'est-à-dire نفيلميكم les rayons تماك تاع المنزه، شنو هما les produits، فيلميتكم quelques produits، فيلميتكم les prix تاني تاعهم. Et la deuxième partie de la vidéo، نوريكم quelques produits، ماشي كاع les courses تاعي، parce que ça va prendre beaucoup de temps، وبالك 2 heures ولا باش نكمل. Mais غادي quelques produits هكا، j'ai sélectionné les produits اللي بانوا لي ملاح، اللي بان لي intéressants، نوريكم les prix تاعهم. هذه الحاجه الاولى. La deuxième des choses، il y a beaucoup de filles سقساوني، surtout من la vidéo تاع quoi de neuf dans mes courses تاع le mois، سقساوني قالوا لي منزه وين جاي منزه، est-ce que c'est vraiment ما يبيعش غالي، est-ce que c'est vraiment يدير des promotions؟ Alors c'est pour ça درت هاد la vidéo، pour les filles اللي يسقسوني المنزه وين جاي و pour les filles بيسقسوني est-ce que منزه ما يبيعش غالي. Premièrement، منزه il est en plein centre-ville، en plein، c'est-à-dire هو entre عربي المهيدي et ميروشو، c'est-à-dire بيجي طالع على ميروشو هو على la gauche تاعك، ومي تكوني من عربي المهيدي رايحه ميرامار على la droite تاعك، c'est-à-dire en face manège تاع ميرامار. Façon باين، ما تودريش، يعني زعما كاع ما تعرفيش ديك البلاصه، جاي باين. هذه الحاجه الاولى. حاجه الزوجه، منزه يبيع détail et demi-gros. Détail تحته عندها rez-de-chaussée تحت، وفوق premier étage détail et demi-gros. المنزه ما يبيعش غير c'est-à-dire tout ce qui est la bouffe، يبيع تاني cosmétique. ومنزه il fait tout le temps les promotions et je pense même fait des tombolas. انا une fois نعقل بلي دار tombola، mais est-ce qu'il fait régulièrement؟ والله ما على بالي. Mais انايا j'ai jamais participé في les tombolas، mais خطره نعقل كان affiché بلي كاينه tombola، mais انا ما j'ai pas participé. Mais les promotions على العام، et pour être de كيما نقولوا حنايا à jour معاه، je vous conseille les filles دخلوا فيسبوك تاعه. هو داير فيسبوك، يحط في الفيسبوك tout le temps بلي راه داير promotion de tel jour tel jour. انا de toute façon عندي الفيسبوك تاعه، دوك نحطها لكم في la barre d'infos. Il est actif في فيسبوك تاعه، c'est-à-dire à chaque fois يكون كاينه promotion هو il annonce في الفيسبوك بلي راه داير promotion. انا sincèrement نطيح بزاف des promotions شابين ونشري عليه beaucoup de choses اللي برا vraiment لقاهم غالي، هو يبيعهم moins cher. هذا concernant les prix et tout. وبغيت نقول لكم انا au début من كان يدير les promotions et tout، انا je suis cliente عندها peut-être حد 10 ans ولا، parce que il est ancien منزه، ماشي هنا. Mais انايا à un moment donné جاتني في بالي est-ce que réellement ça vaut le coup تشري عنده ولا لا. Alors qu'est-ce que j'ai fait؟ J'ai fait genre opération، شريت les courses تاعي تاع le mois وكومباريت les prix هادوك مع برا، وطاح لي هكا à peu près هذاك الوقت، ça fait des années هادي سيدها، هذاك الوقت طاحت لي différence تاع 1200 1400 le total كان تجيني. Façon les prix كانوا moins chers هذاك الوقت par rapport دروك، mais le total كان يجيني 6000 5000 5000 6000، وانا ربحت presque 1200. C'est-à-dire هذه غير نقول لكم la différence مي تشري برا ومي تشري عند منزه، quand même تربحي، عندك ديري l'économie. هذه pour les filles اللي يقولوا est-ce que réellement مي تشري عند منزه est-ce que réellement فيها l'avantage ولا لا. انا نقول لكم oui، انا وحده من الناس نشري مع المنزه parce que على بالي ني رابحه بزاف من نشري عليه. Après في le mois من نقص خاصني حاجه، تكون لي حاجه، sincèrement ما نروحش عندها نشري حدا الحدايا، هاد l'alimentation الحدايا. Mais تاع le mois نشري من عنده كي tout ce qui حليب، الماء، هادو كاع هادو صوالح اللي تشريوهم من grande quantité نشريهم من عنده، la farine، toutes هادو الصوالح نشريهم. وتبقى لي في la semaine هذيك حاجه هكا نقصت حاجه خفيفه، معليش نشريها من عند alimentation. هذا ما كان في. J'espère. تكون عجبتكم la vidéo، حاجة الاولى. و les filles اللي la première fois راهم يدخلوا la chaîne تاعي و la vidéo تاعي شافوها، j'espère avant de sortir ما تنساوش abonnez à ma chaîne pour m'encourager، وما تنساوش les filles كليكو على la cloche باش يوصلكم toujours les vidéos تاوعي جدد، باش ما تراطو aucune vidéo. ولا بغيت تسوفينو de près وبغيت تتبعوني كل يوم، تبعوني في ال compte انستغرام تاعي اللي هو ديجا ديجا DZ. وهذا ما كان، نقول لكم merci beaucoup. Les filles، هذا هو ال ticket de caisse. راك تشوفوني من دايرة هكا des croix، j'ai coché على les produits اللي غادي نوريهم لكم هكا باش نشوف les prix، نقول لكم les prix. هكا نبدا لكم الاول بالصومام، بحليب صومام. حليب صومام انا نشري هذا، c'est-à-dire الفارطو نشري 500 دينار، 50,000. برا ديروا حساباتكم، les 6 50,500 دينار، c'est-à-dire برا ça se pourrait تشري حتى 600 دينار، 60,000. انا نشري 500. هذا Candy Choco، هذا Candy Choco تاع كونديا الصغير ماشي الكبير، le petit modèle هذاك الصغير. انا نشريه هذا 36,000 ليكي، c'est-à-dire au lieu de 25 دينار 2005 تشريه برا، عند منزه تشريه 20 دينار، parce que demi gros، comme si نشري 20 دينار وحده. هذه نشريها انايا 36,000، لو كان تشريها برا تشريها 45,000. Déjà راني رابحه هنا قريب 100 دينار، 100 دينار في الصومام، 100 دينار في Candy Choco. C'est-à-dire à chaque fois تقعدي تطلعي في الحساب، تلقاي هكا كي ربحه chaque produit عندك ربحه كيما هكا، chaque produit عندك 4000، 3000، 5000، ça dépend كل produit شحال. كيما هذا Force Express، هذا Force Express برا تلقاها 18,000، 17,000، هو يبيعه 150 دينار. شريت هاد الخطرة rosée matinale، هذا jamais شريته. نقدر نشري هذا désodorisant، نقدر نشري désodorisant تاع Oriental هذاك ولا rose. هاد الخطرة بدلت، شريت rosée matinale، هذا jamais شريته، كنت نشوف عجبني. Le prix تاعه كيما قلت لكم عند المنزه c'est 150 دينار، 15,000، وبرا تلقايه 17,000، 18,000، ça dépend كل supérette ولا mini supérette شحال تبيعه. Sinon تاني هذا مليح، عجبني، mais مازال ما استعملته. الا عجبني نقول لكم في الانستا، الا عجبني كيما الاخرين. De toute façon la marque Force Express كاع صوالحها شابين. هذا adoucissant، la marque Soft، ما شفتش، pour moi c'est nouveau. Est-ce que نتوما شفتوه ailleurs؟ انا ما شفتش على المنزه، c'est la première fois نشوفه على المنزه وقلت نسييه، pourquoi pas. انا d'habitude ندير Force Express ولا ندير تاني تاع Test، الخطرة سي تاع Test، ولا تاني ندير هادوك les tubes تاع مينيدو. هادي Soft jamais تيستيتها، قلت je vais tester ونشوف. C'est flower، نسيها ونقولكم الى مليحه. و le prix، elle est normalement، le prix تاعها c'est 28,280 دينار، شوية غالي على ال Test. Test je pense شريتها la dernière fois 18,000، mais نشوفها الى مليحة نقولكم. تاني هذا Euro pour la lessive، c'est la première fois نشريه، هو n'est pas nouveau، mais انا jamais j'ai testé هاد la marque Euro. تيستيت Test، تيستيت Stick، تيستيت بينغو، كاع les marques هادو تيستيهم، هادو اللي ماشي غاليين، mais هذا non، j'ai jamais testé. قلت نسييه، en plus كاتبين maximum économie، puisque maximum économie fait 3 litres. Le prix تاعها c'est 590، 59,000، 10 دينار على 60,000. قلت نسييه، est-ce que مليح ما على باليش، نشوف اذا vraiment عجبني. الا ما عجبنيش نعاود كاع نشري. انا هكا جيت à chaque fois نسيي ماركه، ما عجبتني صاي نعاودش كاع ندور بيها. هذا d'habitude ندير Stick، هادو c'est des blocs، c'est-à-dire pour les toilettes. هذا la marque VC One، هادو c'est marque italienne، قاعد تقرا، c'est pas une marque algérienne. Stick شوية رخيص عليه، هذا شوية غالي، peut-être parce que c'est une marque italienne شوية غاليه. Le prix تاعه c'est، نقول لكم le prix تاعه، le prix تاعه c'est normalement c'est 24,000. عجبني، انا في الاول حسبته Stick، قعدت من بعيد parce que l'emballage تاعه كيما تاع Stick، انا حسبته Stick، ومن بعد من قربت قريت VC One، عرفت بلي c'est une marque اللي ماشي algérienne، parce que Stick normalement c'est algérien. من بعد قعدت نقرا، عرفت بلي c'est marque italienne. انا toujours ندي تاع 3 blocs parce que كاين تاع هذاك تاع la marque, je pense, française, هذاك Apta ولا, mais il est un peu cher, alors je préfère تاع 3 blocs يشد لي le mois. و le prix تاعه كيما قلت لكم ها هي italienne, le prix تاعه c'est 240 دينار, 24 000 ومليح, c'est-à-dire 24 000 pour 3 blocs, ça va par rapport d'autres اللي pour un seul bloc 39 000. الاخر 39 000 pour un seul bloc. هذا pour Vichy One. تاني هذا Vital, هذا jamais شته, lave-sol Vital, senteur jasmin, ريحة تاع الياسمين ياسمين. Le prix تاعه 85 8005. دوك نسييه, انا عجبني نسييه, لا عجبني نقول لكم, ما عجبنيش ما نعرفش نشريه. Façon انا chaque fois نبدل les marques ونشوف حاجه مليحه تعجبني نعاود نشريها, ما تعجبنيش ما نعاودش نشريها. هادو pour lave-sol. انا d'habitude كنت ندير Aigle ولا ندير امير و récemment شريت Fox Express, شريت deux fois Fox Express وعجبني Fox Express, la marque لي à chaque fois تعجبني, jamais شريت حاجه ما عجبتنيش, marque مليحه. هذا Super Clean, liquide vaisselle. هذا Super Clean شفت بزاف يهضروا عليه في الانستا, يهضروا عليه في اليوتيوب, مليح منا. قلت علاه لا نشوفه نسييه, c'est vraiment bien ولا لا. Après, des fois الهضره يهضروا على حاجه بزاف, c'est pour la pub. انا نسيي, لا vraiment مليح OK, ماشي مليح ما نعاودش نشريه. Test تاع Test مليح, انا sincèrement Test يعجبني و même تاع هذاك Isis تاني مليح. Mais هذا c'est 720 millilitres و le prix تاعه c'est 9005 95, vraiment, parce que انا Test نشريه normalement نشريه 17 ولا, c'est vraiment il est moins cher par rapport Test. دروك هذا gel nettoyant pour les toilettes Aigle. انا d'habitude ندير Action parce qu'il est vraiment moins cher Action, ريحته مليحه. قلت هادي c'est une sauce vinaigrette, هيا لا من عند Floréal, مخدومه huile d'olive et citron. انا مش قريت l'huile d'olive et citron قلت نديها. انا j'ai jamais testé les sauces vinaigrettes تاع Floréal, mais المايونيز تاع Floréal هي parmi mes préférées. سييت plusieurs marques, y a des pires, des marques ما عجبونيش, راهم يعجبوا في المايونيز. تاع الاخرى هذيك Lesieur ماش تعجبني, n'est pas du tout bonne. ما سيتها خطره زوج ما بعد قلت صاي ما عجبتنيش. زعما سيفتها على روحي شريتها ما عجبتنيش. Récemment سيت تاع جامبو مليحه تاني, mais انا préférée تاعي في المايونيز Floréal. Alors في la sauce هادي قلت نسيي, vu que المايونيز بنينه عجبتني تاعهم, نسيي la sauce vinaigrette هادي. فيها normalement, دوك نقول لكم شحال فيها, راها la quantité ما هاي لا فيها 500 millilitres quand même تشد. هادي le prix تاعها دوك نقول لكم, هاهي فينيغريت, هاهي le prix تاعها c'est 24 000. هاهي لا Floréal 524 000, 240 دينار. عجبتني parce que mais كاتبين فيها l'huile d'olive citron, j'espère que ça donne le goût هذاك تاع l'huile d'olive citron. Après ما على باليش, des fois يكتبوا حاجه ومي تبني ما تبني والو. Sinon في les prix toujours, هادو les lasagnes انا هادو محبوبه. C'est on n'a pas vraiment le choix في les lasagnes, كاين تاع عمر بالعمر وكاين تاع محبوبه, mais محبوبه quand même c'est bien. العمر بالعمر, je préfère عمر بالعمر على محبوبه, mais ما نلقاهمش بزاف عندهم. Les lasagnes هادو هنا انايا من نشريهم, c'est-à-dire des fois يجيو في خاطري ما c'est-à-dire في le mois mais نشري ما نشريهمش, mais في au cours du mois تجي في خاطري lasagnes نشريهم. C'est-à-dire شريتهم شحال خطره, ماشي عند منزل, شريتهم ailleurs, شريتهم 22 000, 23 000, كل واحد شي يبيعهم. كان لي واحد خطره خلعني يبيع فيهم 30 000, دخلت عنده. محبوبه, les lasagnes محبوبه, c'est algérien. C'est pas une marque نقولوا ما باليش انايا italienne ولا باش تبيعهم كاع هكا غاليين. Alors لقيته يبيع فيهم 30 000 زعما normal. انا بحيت تشوكيت. Alors عند المنزه c'est 14 140 دينار و d'autres magasins تلقايهم 17 000، 16 000. زعما واحد mais يغلي غلي يغلي بيهم 17 000. Alors كاين اللي يبيعو كتر، mais انايا نشريهم من المنزه parce que c'est moins cher. ها هو le prix باش ما تقولوش بلي راها تقول من راسها. راني نوريكم les prix. Les lasagnes محبوبه 14 000 وهنايا نلقاهم 17 000. زعما généralement نشريهم برا نشريهم 17 000. هادي pour les lasagnes تاع la marque محبوبه. تاني سيفير، هذا c'est parmi les fromages اللي نخدم به. هذا نخدم به كيما les bricks، اي حاجه تسحق فروماج. انا ما نديرهاش على tartine، انا ما نخدمش به tartine، mais انا نطيب به هذا. هذا خاطر شريته تاني عند magasin، شريته 22 000. هو normalement يبيعه 19، هذاك زادو فيه، avant ما كانش 19، كان قل، mais les prix زادو par rapport les mois اللي فاتو، زادو les prix، راكم عارفين كلشي زادو فيه. Alors fromage سفير 19 000. هاهي باش نوريها لكم، هاهي فروماج سفير petit modèle 19 000. انا ما نبغيش شي grand modèle parce que ما نبغيش يقعد عندي يطول عندي بزاف في ال frigidaire. Je préfère نشري هكا petit modèle mais يكمل لي نسحقه، mais هذا يشد لي حتى 15 jours، 20 jours في le cas mais نطيب بزاف بصح تاع فروماج كيما les gratins et tout. زعما ما نطيبش يقعد لي حتى un mois. المهم هذا pour سفير. تاني dans le concept تاع les nouveaux produits، هادي la marque ازرا gourmet ازرا، هادي sauce algérienne. علاش شريت petit modèle ما شريتش un grand modèle؟ Pour deux choses. La première des choses, parce que la marque ما نعرفهاش، ماشي سيتها، قلت نشريها في الموديل صغير هكا ونشوف. و deuxième des choses, c'est que انا je suis pas trop sauce algérienne، وراجلي يبغي بزاف la sauce algérienne. شريت له وحده صغيره باش parce que وليت نشري هذيك تاع دادي، la marque ديالي، تجي كبيره تقعد لي 2 mois، 3 mois des fois، ومن بعد ça y est le goût تاعها يتبدل. هي il suffit تحليها تفوت عليها 15 jours، 20 jours، ما باليش le goût تاعها يتبدل. Je préfère هكا صغيره. هذه je pense شحال فيها؟ هاهي فيها 200. ملي كنت نشريها فيها 1 كيلو، هذه 200 غرام. و les prix تاعها ماشي غاليه تاني، je pense 14 حاجه كيما هكا. ما نقول مانيش le prix نحوس عليه، mais ني عاقله بلي ماشي غاليه. Sauce algérienne، هاهي la sauce algérienne 14 000. كيما قلت لكم sauce algérienne، هاهي لا راكم تقروا sauce algérienne 14 140 دينار. تاني pour les prix، هادي La Vache qui rit نشريها برا غاليه les filles، نشريها 26 000 حتى ل 28 000 des fois. نشريها 26 000، 28 000، هو يبيعها 22 000، 22 000 ولا 22 500. المهم تنباع toujours moins cher. لو كان نحسبو كاع هاد la différence نلقاو حنا بلي رانا في 10 000 دينار ولا. Toujours في les trucs اللي شريتهم جدد ولا les articles اللي شريتهم جدد، هاد la marque موكات Gold كابوتشينو. شريت كابوتشينو فيها 8، هيا 8 sachets. انا je suis pas café mais j'aime bien الكابوتشينو، نبغيه. كاين كلاسيك وكاين goût تاع vanille. قلت نسيلو كلاسيك اللي عجبني، عاود شي خطره جايه goût vanille. لا ما نشربهاش كل يوم، تجيني هكا خطره في السيمانه ولا تجي في خاطري نديرها. Le prix تاعه 24 000 je pense، ماشي غالي. الاخر غالي بزاف تاع ماكسويل، je pense 60 000 حاجه كيما هاك، وفيه غير 10. اي وراه ها هو le prix تاع café كابوتشينو Gold 100 غرام 24 000. كيما قلت لكم ماشي غالي par rapport ماكسويل، mais ماكسويل il est bon، حد ما يكذبش على روحه. Mais دوك نسييه ونشوف الا vraiment il est bon. Toujours restez branchés في الانستا، قعدوا branchés في الانستا، اي حاجه. عجبتني ما عجبتنيش تاني نقول لكم في الانستا اللي عجبتني. Mais je pense quand même, vu le prix تاعه، ماشي زعما ماشي مليح زعما. دوكا نسييه ونشوف. هادو les éclairs كانوا دايرينهم la marque éclair des فاركو، فاركو اكلير. هادو كانوا دايرينهم promotion، حاطينهم هكا au milieu هكا des cartons، دايرين promotion. شريت goût caramel و caramel au lait، هذا noisette وهذا شوكولا. صح، انا على نبغيهم هادو ملاح، ماشي غاليين الحاجة الاولى، وملاح ديريه في bonbonnière هكا يشوفوا les invités ملاح. Le prix تاعه، parce que شريت deux، دوك نقول لكم مرة. بونبون ها l'éclair 17 000، 17 000 pour les deux، 8005 الوحده، 8005 الوحده، 17 000 pour les deux. هادو راهم promotion، عندهم promotion. تاني عجبني واحد الكاطو من بعيد بان لي اوريو، mais c'est pas du Oreo، c'est Twins. هاد la marque espagnole. عجبني هكا déjà packaging شباب صح. ما على بالش دوك البنه est-ce que بنين، mais ملي قريت دايرين مخدوم في l'Espagne. ها voilà، مستورد منا، مصنوع من طرف هيا اسبانيا. Façon نقول لكم اذا عجبني، نقول لكم en cas واحد، surtout les amoureux les bons. نعرف بزاف ناس مساكين مضروبين على اوريو. انا je suis pas vraiment زعما يعجبني اوريو، ما مشيت عليه، نقدش ما ناكلش في la semaine ولا une fois par mois، mais normal. Le prix تاعه les filles، ها voilà biscuit، ها ملي حاط نوريكم ني دايرة وين دايره، هو ما بغاش يدير focus. ها voilà biscuit، ماشي القاعده، قاعدة خاطي لي فوقا بسكويت توينز 23230 دينار. هذا pour هذا اللي عجبني، jamais كليته، نشوفه بزاف عندهم، كل خاطر نقول نشريه نشريه، après ما شريتهش. اليوم كنت نشريه ونشوف est-ce qu'il est bon. ثاني toujours صوالح اللي نشوفهم نقول نشريهم ما نشريهمش. كاين هذا fromage mozzarella، ما شريتهش jamais. كنت نشري هذاك اللي يجي dans une boîte، mais il était vraiment cher، ما كنت نشري شوية غالي. Après جابوه هذا il est moins cher عليه. Après انا ما نديرهش pour les lasagnes، انا نديره pour les pizzas. يعجبني fromage mozzarella pour les pizzas et même les salades. Façon دوك نشوف est-ce que بنينه. باينة c'est pas du vrai mozzarella، mozzarella غاليه، mais نشوفو peut-être il est bon. Le prix تاعها دوك نقول لكم شحال. ها هو les filles، le prix تاعه fromage mozzarella 27000. الاخر اللي كنت نشريه quand même il était cher، كنت نشري حتى كي يلحق نعقل كنت نشري 40400 دينار. يجي تاني وصغير على هذا، la quantité صغيره. هذا petit modèle، ما باليش شحال فيه la quantité، فيه 250، فيه 250. الاخر تاني ما فيش بزاف وكان غالي، كنت نشري غالي، mais هذا جابوه moins cher. نشوفو est-ce que il est bien ولا لا. هما دايرين 250. دوك نشوف هذا هو كاع، دوك نشوفو الى vraiment بنين ولا لا. الاخر كان يعجبني surtout مع les pizzas كان يعجبني toujours. كنت نشوفها بزاف و jamais شريتها. هادو les kits pizza، les kits pizza نوريكم. اوه صافي بغيت نقلع. هادي c'est des mini pizzas، يبيعو معاهم sauce tomate. راني خايفة parce que راني خايفة بلي شكلتها، parce que غير déjà انا قعدت نشوف la sauce tomate ما عجبتنيش. المهم c'est Brique d'Or. De toute façon لا ماشي بنان، ما نعاودش نشريهم tout simplement. هاد kit pizza، c'est des mini pizzas، ندير لك هنايا زعما فيهم neuf، هيا neuf mini pizzas وعندك sauce tomate. سيدي تبقى لك تي ديري غير c'est-à-dire ديري غير viande hachée، les olives et tout. هما موجدين لك la sauce، موجدين لك البيتزا، وانتي زيدي الاخرين صوالح الاخرين وراها واجده. دوك نشوف est-ce que elle est bien ولا لا. انا beaucoup plus هادو نديرهم dans le cas نكون مقلقه، نكون دخلت retard من الخدمة. نكون تاني وحدي، انا وحدي ما نبغيش نطيب، ما تجيش نطيب وحدي. من des fois هكا راجلي ما يفطرش معايا في الدار ولا ما يتعشاش ولا هادو نجبرهم، ولا carrément ما يكونش عندي حاجة في الدار تكون نكمل لي المصروف et tout، هادو نجبرهم au moins نعمر بيهم، ندير معاهم des frites، une salade، واني درت عمرت la tarte تاعي. De toute façon le prix تاعه نقول لكم شحال. Ça c'est vrai، هادي sûr ما غاديش تكون بنينه كيما تاع الدار. Le prix تاعها ماشي غالي، 155 دينار، 15500. ماشي بينا كيما تاع تخدميها وحدك في maison، وتاني ماشي كيما تاكليها في restaurant ولا pizzeria. Donc باش كاينه حاجة تفكرتها لي في غادي بغيت نبارطاجيها معاكم، donc تفكرتها نقولها لكم. Une fois رحت تعشيت في restaurant pizzeria، ماشي غير vraiment حاجة classe، و déjà هما مسميين، ماشي باين نعطي le nom تاع ال restaurant، déjà مسميين بلي restaurant تاعهم حاجة مع البيتزا، c'est le nom تاع ال restaurant عنده une relation مع البيتزا. ودخلت عندهم تعشيت، عجبتني البيتزا، sincèrement elle était vraiment vraiment bonne، la pâte بنينه بالبزاف وعجبتني. Mais جينا نخلصو، من فتنا نخلصو j'étais tellement كيما نقول لك عجبتني، قلت له la pâte ما شاء الله، عندكم pizzaiolo يحصيلها في la pâte تاع البيتزا. قلت له fait maison la pâte تاع بيتزا fait maison؟ قال لي non madame، c'est industriel. عباكي تماك شنو نقول لكم، هذيك la chanson تاع صدمة كبيرة هذيك تماك، vraiment j'étais choquée. قلت c'est grave، الى le nom تاع ال restaurant c'est pizza، le نتوما معروفين بالبيتزا، ما قلتهالاش، mais انا j'étais choquée. من تما ما عاودتش رحت عنده parce que j'étais un peu déçue، كنت حاسبه باللي يخدموها mais ما يخدموهاش. هذه باش نقول لكم باللي même des تروحوا des restaurants كبار، ماشي غير في l'Algérie، ماشي même في l'Europe، même en France، بزاف des restaurants يبيعوا des pizzas industrielles، هذوك واجدين، هذوك surgelées واجدين، هي يدخلها في ال four يطيبها ويزيدها غير la sauce، ولا même la sauce ما يخدمهاش. كاين بزاف كيما هاك يشوف كلشي واجد وهو غير monter لك ويديرها لك وتاكليها. هذه pour البيتزا اللي قلتها لكم. وبقى لي le produit تالي بغيت نوريه لكم pour les amoureux اللي يموتوا على les nouilles، اللي يبغوا les nouilles و surtout اندومي. هذا les nouilles la marque ماشي هذيك la marque اندومي، هذه une autre marque شريتها. انا من jamais في حياتي ما كليت les nouilles sincèrement، واختي تموت عليهم، وما نروح خديجة جيب لي معاك les nouilles، خديجة جيب لي معاك les nouilles. Alors شريت وقلت الخطا علاه لا، انا تاني je vais goûter ونشوف هادو بال fruits de mer، فواكه البحر، ونقول لكم الى بنان، surtout pour les amoureux اللي بغوا les nouilles. هذا ما كان لي في كملت la vidéo، وهذا ما كان لي في. و merci beaucoup pour les commentaires تاعكم، بزاف les commentaires عجبوني، surtout des commentaires les positifs اللي يطلعوا لك ال moral، يديروا لك يموتيفوك. Merci beaucoup، وما تنساوش les filles abonnez ma chaîne، وما تنساوش تريستي branchés mon compte Instagram. ونقول لكم bye bye، à la prochaine.